الحقيقة موبايلات نوكيا العادية لا غنى عنها، موبايل تخبطه في الحيطة بيردلك تاني، وبيستحمل هبد ورزع وخبط، وبيجيب شبكة من تحت الأرض خاصة لو الشبكة ضعيفة في منطقتك. علشان كده نوكيا أعلنت عن موبايلات عادية جديدة، أعلنت عن الخمسة 310 2024 والستة 310 2024. إن شاء الله في الفيديو ده هتكلم عن النوكيا 5 310 2024، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. أهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. خلينا نبدأ مع بعض بتاريخ الإعلان وإصدار الموبايل في الأسواق. الموبايل تم الإعلان عنه يوم 11 أبريل 2024، وتم إصداره في بعض الأسواق العالمية يوم 18 أبريل الحالي، والموبايل هينزل أسواق كتيرة الفترة اللي جاية. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال مع تركيب كارت ميموري حتى 32 جيجا بايت، وشريحتين الاتصال نانو اس اي ام، القصة الصغيرة مش الشريحة الكبيرة. وموجود نسخة بتنزل بعض الأسواق أو بعض الدول بتدعم شريحة واحدة مع كارت الميموري. أما أبعاد الموبايل، الطول 132 مللي والعرض 57 مللي، أما سمك الموبايل 13.1 مللي. والموبايل بيدعم مدخل سماعات الأذن عشان تشغل سماعات الهاند فري، وبيدعم راديو اف ام، وموجود اريال مدمج في الهاتف لتشغيل الراديو بكل اريحيه. وبيكون موجود زراير منفصله لتشغيل الموسيقى، يعني تضغط على الزرار تشغل الموسيقى، مش هتحتاج تدخل على الملفات. ونظام تشغيل الموبايل اس 30 بلس. نيجي بقى لشاشه النوكيا 5 310 2024، وبتكون من نوع الاي بي اس ال سي دي بحجم 2.8 بوصة. حجم الشاشة مناسب وألوانها رايقة، بدقة كيو فيجا 240 في 320 بكسل، ونسبة الطول إلى العرض 3 إلى 4. أما المعالج في النوكيا 5 310 2024 من شركة يونيسوك 6531 اف، ومساحة التخزين رام 8 ميجا وليس 8 جيجا، زائد 16 ميجا بايت مساحة تخزين داخلية، يعني حاجة بسيطة حاجة رمزية. والموبايل بيدعم كاميرا خلفية فيجا مع فلاش ليد. والبطارية في الخمسة 310 1450 ملي أمبير، بطارية بيتم إزالتها بتشيلها وتركبها. البطارية هتدوم لمدة يومين استخدام. طبعا موبايلات نوكيا معروفة في الاستخدام، البطارية الأصلية بتقعد معاك وقت طويل جدا، ممكن تقعد معاك باليومين والثلاثة وأحيانا بالأربعة لو أنت مش بتستخدم الموبايل كتير. أما ألوان النوكيا 5 310 اسود فاحمر وابيض فاحمر زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمحتويات علبة النوكيا 5 310 2024. بيكون موجود في العلبة الموبايل وبطارية وسماعات الأذن وشاحن ودليل البدء السريع وشهادة الضمان. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر النوكيا 5 310 2024. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل بلد او كل سوق وله ظروفه الاقتصاديه. سعر الموبايل بالدولار الامريكي 33، وبالجنيه المصري 1500 جنيه، والسعر في السعوديه 129 ريال، وفي الامارات 119 درهم. اما سعر الموبايل في الكويت 10 دينار، وفي المغرب 345 درهم. وسعر الموبايل بالجزائري 6789 دينار، وسعر الموبايل في الأردن 23 دينار، وسعر الموبايل في فلسطين 158 شيكل، والسعر في ليبيا 181 دينار، وأخيرا السعر في السودان 1628 جنيه سوداني. ده سعر الموبايل بالدولار. وفي بعض البلدان العربية زي ما قلت لكم أصدقائي الأعزاء السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.